اي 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 الزول الزول عليك، انت ايش رايد؟ شوكم شباب، عرفتوا انا منو؟ صح مضبوط كلامك، مضبوط بالتعليق، عرفتك شيخ عضلة. والله بعد ما استحل اخوي انا يسحلون اخوي ابو عطوان. شنو احنا شيوخ شي يسحب؟ نجيكم حبيبي. دا شوف هاي العضلة مو من فراغ، دا شوف هاي العضلة هاي ايش من رب العالمين، بس هاي مو من فراغ، كله شغل وتعب، شغل وتعب حبيبي. اشقك تضرب اخوي اغتصبك اغتصب، لا مو لهالدرجة، اقصد يعني اشقك شق، اشقك تحكي ويا الشيخ ابو عطوان واحنا اخوته موجودين، اشقك الشيخ عضلة. دا تشوف هاي العضلة، هاي العضلة كلها تعب وسهر ليالي، ايش عبالك لعب؟ لا مو هيك، مو هيك، لا مو روبي، لا لا بدعت امك، بدعت امك. عيني احنا ابو عطوان رجال محترم، ويعني بس احنا غير محترمين حبيبي، احنا غير محترمين. خويا اجيب لك شيخ القمر من الموضوع ما وصل يمه، دزني قال لي شوف الولد، لان واحد من ولدنا انسحلوه وقام يعيط وانفضحنا بالحلقة اللي فاتت. فحبيبي هاي الحلقة احنا غير شكل، ابو عطوان اقعد ببيتك، احنا نصور، احنا نصور واللي والله بهاي شوف هاي ايش كبرها، اهدك اهدن، يلا باع لك باع، هذا الغاز مالتك تضرط علينا، مو علينا مو علينا مو علينا مو علينا. هاي شنو مأتم مال الاطفال، مأتم مال الاطفال مال طفل. جميل حبيبي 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 حبيبي. هاي شنو هذا؟ هذا الباب يطلع منه wire كهرباء. okay هذا نص شمس. هاي شنو هاي؟ اوف هاي شنو هذا؟ قناع. هلا والله، هلا والله، بعد ما يقدر يضرط علينا، بعد ما يشم الريحة، بعد ماكو ريحه. okay هذا الباب يطلع منه هم كهرباء، وهذا الباب هم يطلع. okay الظاهر لازم نفتح هذا، سهلة حبيبي، بس ما تضرطون علينا. والله ندوس ال F حبيبي، والله اعطانا قناع معناتها راح نلبسه. هاي شنو؟ هلا والله، هلا والله، لك دوس لها حبيبي، لا لا ابلصك والله بلص. ايه عبالك تضرط علينا؟ شنو؟ ايه صحيح، قال لنا قال لنا دوس هيجي وحبيبي والله عبرنا هذا المكان. هذا شنو؟ اوه فتحنا مختصر مفيد حبيبي حبيبي، تدلل بخدمتك، احنا بخدمتك. اخر لك واخر عمو واخر فستوق حبيب. شنو هذا؟ ولقينا مفتاح ازرق. على فكرة طبعا خلونا لايكات واشتركوا بالقناة حتى ابو عطوان يعرف انه احنا يعني رجعنا له الدعم الخبي خير حبيبي حبيبي. ايش كاسيت مسجل. وطبعا شكر كبير الى الاخ، شكر كبير الى الاخ احمد على هاي الترجمة الجميلة وهذا الموقع مالتهم الحلو. طبعا حاب اشكرهم، وشوفوا الموقع مالتهم بترجماته هواي للنسخ الحاسبة حبيبي والله. الكاسيت وين؟ كاسيت جيبه حبيبي جيبه، بالله حطه حبيبي. وضع مستقر. تمعين رقم 1 3 2. اها اكتشفت شواهد عصبية واضحة في حبيبي. اكو تحولات بالشباب حبيبي. حبيبي حبيبي شغلات فيطية. الله باع التفل التفلة، لا مسكين. عادي حبيبي عادي عادي. بالك تعال تعالوك، اذا انت رجال اطلع لي. اموتك والله، املصك ملص. اوه او بعدنا وحده. يريد كهربائي، عادي سهلة. احنا بخدمتك. احنا بخدمتك. بخدمتك حبيب. هذا شنو خشب؟ هاي خشبة هنا معناته راح نرجع منها. بالك رجلك حق على ارجعك بهاي وعلى رباعي عوبه وطلعي وطلع بنت النعال وطلعي. خوف عبالك ابو عطوان يستحي، انا ما استحي، انا الشيخ عضلة يعني احطك هنا اي عذرا على العفطه، بس يعني هي استفزتني، انا اعتذر يعني. نحن صح ادبسيزيه لكن محترمين حبيبي والله. صعد من هنا شافت روحها علينا بنت النعال. الله هذا مكان مال الجهال اللي خطيه اخذوا لحمهم سووهم تكه وكباب. مساكين مساكين. يلا خطيه نخابركم ان شاء الله. يلا ان شاء الله ان شاء الله. لا حول ولا قوة الا بالله. الله شنو هاي؟ هذا تمثال مكسور واقع منه انا. حلقة فارغة شلون؟ عادي يابا عادي، شو السالفة؟ ارجع له. اوه ابقى هنا حلقة شقة والله. بسز ترى رجلك الخرا هذا حبيبي. الله ملصك ملص. فتحنا باب هنا. حبيبي والله. دوسلها. ايوه. اوه شاو. ويلهم زي ما وقع منه. لك كفو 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 والله. اوه جبنا كهرباء، بقى بس هاي المنطقة اللي هاي من هذا الشيء حبيبي. لك كلها باللغة العربية يعني ما عشفت، ما عندكم حجة بعد. جيب هذا بيض هنا. هاي وين اوديها؟ هاي وين احطها؟ انا اقصد الكهرباء. جبتها حبيبي. I love you. I love you. I love you. اوه هاي منه، خل اخذك. لا والله انسدت علينا. شنو؟ اوه هذا عنده كهرباء. لحظة من نجيب كهرباء هسه احنا؟ هاي فتحة. تعاي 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 تعاي. يابا بنفتح. الله شو ما طلع عن كل شيء لحد الان. ها انتم من هذا النوع مو فارغين فارغين والله فارغين فارغين. منه. حبيبي والله. الله فارغين وربكم فارغين. اوه هذا تمثال بس ما ياكل ان شاء الله. اوه هذا يفتار. يعني ما يقدر، ما يخلي ناخذ. لازم افتر له من غير جهة. والله هذا شنو المكان الجايف؟ هذه البوابات العاوية. شنو كهرباء؟ ابني ما يجوز هيك، ابني عيب. نرجع مين ما جينا، بس لازم نفترض هذا التمثال الزبالة هذا. دبلع. لا حيوان دبصوص. اوكي لازم نروح هسه من جهة ثانية. okay، لازم ننزل بهاي نروح للبوابة اللخ. ايه عاد احنا بخدمتكم، بخدمة الطيبين. شيخ عضلة لديكم لا خوف عليكم. الله. اي نزلنا يم ال wire العاطل. okay نتبع ال wire العاطل، نتبع ال wire العاطل. ايوه هذا هم يريد اثنين. حبيبي عادي يابا عادي. هاي اخذ الكهرباء، وين اوديها؟ وين افعلها؟ حلو. لحظة، هذا مو كنا بيه قبل شوية؟ لا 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 لا. اوه اتهمت. لحظة. okay نخليها هنا. اوه هاي هم بيها كهرباء. حلو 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 حلو. هيك اريدك اخوي، هيك اريدك. هاي شنو؟ ما صارت. والله اقدر اخذ من الكهرباء الفاتت القديمة. حبيبي والله. okay. لازم اراوس بيناتين. سهلة حبيبي، سهلة يا قلب. okay عمو هاي وحدة. وهاي الاخ. جيبه بالله. طنطوري حبيبي. ماكو شيء بس شو اسمه هاي حركات جايفه. لك ليك في ضربه. شنو شغال سخيف؟ شنو شغال سخيف؟ احنا ما نخاف حبيبي، احنا متعودين. احنا متعودين حبيبي، احنا ما نخاف، احنا ما نخاف. احنا 24 ساعة هيك. ايش عبالك بابا؟ والله اسحب دوسه. الله الله، نحن مفلشون، نحن مطهرون. الله، ديناصور منتحر من الشجرة، من النفق، من البركة. بكرة شنو؟ الله، البس القناع. عبالي يريد يخوفنا بالحركات الجايفة. هذا اسمه سناب تيوب، ما ادري تيوب سناب. الله عليك خوفتني، قمت ارجف انا، قمت ارجف. باوعني. اوي ابني ما تخوفني، ما تخوفني. منو انت؟ منو انت؟ ما اعرفك اني، ما حد يعرفك. انا اروح. ما حد يعرفك حيوان. انت من هذا النوع. حبيبي اقوى لاعب اريد. نرجع منها. اقوى لاعب اريد. سوالفك الخايسه. وين هذا الباب؟ وين؟ منها. اقوى لاعب اريد. حبيبي اعتقد الباب انفتح هسه. الله عيني ابو عطوان لديكم لا خوف عليكم. بس هاي بعدين بغير حلقات. هنا عندكم شيخ عضله لديكم لا خوف عليكم. لان ابو عطوان خطيه، يعني خطيه بعد، يعني رجال يعني صارت بي خوف وهذا، يعني شوي يريد الراعي. سهله حبيبي هاي. okay هاي شنو هاي؟ هذا شنو؟ انت من هذا النوع، افتهمتك. طنطوري. لا هاي ما حلوه. اوه يراد وحده ثانيه نفوت منه. سهله بابا سهله. شنو الموضوع؟ نوجه لهاي؟ اي عادي نوجه لهاي. شو هاي؟ لا تقل هذا الحائط. لحظة، لا تقل، لحظة ثواني. افتهمت. هيج. الله عليه يا حبيب والدي، جيبه. ها شنو؟ هذا ما يخلي. okay خلينا نطفي هاي لعد. جميل. وهسه نسوي هيج. الليزر صار، اول ليزر صار. هسه نسحب هاي همين، صار الاثنين سوية. هم صعد هذا القنادر. افتهمت. عندي فكرة، عندي فكرة شباب، عندي فكرة. نوقف هيك عليه حتى ما يصعد. لا الله، بس لا صعد من جديد. يا عتل عتل، يا الله يا الله يا الله. تعال. مو قلت لكم انا اختصاصي طبعا، اني خريج الغاز وش يسمونه وحركات، بس يعني اي الدنيا شوية صعبة وهذا سوالف. اغشكم اني؟ فد يوم غشيتكم؟ فد يوم غشيتكم اني؟ حبيبي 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 حبيبي. ماك شيء، بس هيك يعني شوية انا ما احب الغاز، لان عندي صديقي كان يضغط عليه ويعني صارت مشكلة وفعصته، حطيته هنا مع احترامي يعني. حبيبي والله. والله لحد الان فارغين، رب الفروخ. فروخ شنو؟ اقصد يعني رب الفارغين، يعني فارغين وربكم، وربكم فارغين حبيبي. اوه هذا المكان اللي طبية ابو عطوان، طلعنا منه. شباب عطوان يورطكم وانا اطلعكم. الله، واقوى لاعب اريد والله العظيم. هاي اللعبة حبيبي فارغين فارغين، كلكم فارغين، افرغ من جيب. لا ده ده بتاع دمك. ثواني. اي انا بختك، انا بختك. لم يفعل اي شيء بوبي. نقذتني. هذا كان يجعلها متوترة. أنا سعيد أن أولي يمكن ساعدتك في الوصول لهذا الحد. هو السبب أننا وجدناك. أوه. لا انت ليش ورطتيني؟ لا طلعت حبابة والله. اي والله مريت بهواي شغلات. ابو عطوان خطي تدمر. تبهذل تبهذل. وين طيطها؟ ما عندها طيطه. okay. علامة الوردة، القلب تمرده. حبيبي والله. لا عاد ايش بي ذاك شو اسمه. يلا انا وياكم على الواهس. تحياتي الله. ولا تنسى مشاهدة آخر 4 مقاطع.